بعد منها، هذا هو اوردر ريفيرسيبل، الترتيب اللي يقدر يكون متبادل او يمكن تبديل الاماكن ديال لا برينسيبال سيبودوني. بالعربيه كنقولوا مريم غائبه لانها مريضه، او لان مريم مريضه فاصله انها غائبه. فاهمين؟ دونك بجوج بهم صحاح، غير ملي كنبداو بلا سيبودوني بعد المرات في لو ستيل كتكون اجمل من اننا نبداو بلا برينسيبال نتبعوها بلا سيبودوني، لان هاد الترتيب دابا اللي معطيه هنايا ترتيب عادي، ترتيب نورمال، ولكن بارفو اون بو انفيرسي، قدرنا نبداو بلا برينسيب لا سيبودوني نتبعو بلا برينسيبال وبيناتهم فقط كنديرو الفاصله. ولكن ما تنساوش راه ملي كنقولوا بادين بلا برينسيب لا سيبودوني راه هذاك لوتي ديال هاد لي زوتي هادو راه كيلصقوا في لا سيبودوني سواء كانت من بعد او كانت قبل، ضروري خاص تلصق فيه هادي خاصها تلصق في لا سيبودوني ديالها. فاهمين؟ دونك هذا هو الجزء الاولاني او الصفحه الاولانيه. ندوزو للصفحه الثانيه. توجور فوزافي سيغتان يا سيغتان، باقيين حنايا في السبب المؤكد والسبب الغير مؤكد، ولكن هنا الفرق بين الصفحه الاولى وهاد الثانيه هي اوردر ايريفيرسيبل. هناك جوج ديال الادوات اللي كنستعملوهم ما يمكنناش نبدلو البلاصه ديال لا برينسيبال سيبوردوني. ضروري نبداو بلا لا سيبوردوني دابور دو كوز، الجمله السببيه هي الاولى، داكوغ، الثانويه السببيه، عاد كنتبعوها بلا برينسيبال. الى لاحظتوا راه عندي هنايا خلاف الصفحه الاولى ما عنديش دو فلاش، ما عنديش دو تيت بور لا فلاش، جي اون سول تيت. ça signifie que je suis impérativement je suis obligé, ok, de passer de la subordonnée de cause puis la principale après. Mais c'est pas la principale puis la subordonnée. فاهمين؟ دونك شنو هما هاد لي زوتي هادو اللي غادي يجبروني انني نبدا بلا سيبوردوني دي كوز دابور في لا برينسيبال ابري، وما يمكنش انني نبدل لهم الترتيب. هذه هي ايريفيرسيبل. اوكي، كاينين جوج ديال الادوات ها هما. Pour la première, vous avez comme Mariam est ou bien serait malade, virgule, il est absent. Madame Mariam مريضة أو ربما مريضة ما جاتش أو غابت. كومبروني؟ احنا ما يمكنناش نبداو لا برينسيبال ونتبع بلا سيبوردوني، ما يمكنناش. خاصني ضروري نبدا بلا كوز هي الاولى، لا سيبوردوني كوز، ونتبع بلا برينسيبال. صافي. علاش عاوتاني؟ لان هاتكم هادي كاينين جوج اخرين وكيعطيوني هاتكم هادي كتعطي جوج الانواع ديال الجمل الثانويه. كاينه واحد الجمله اللي شفتوها ديجا في لا كومباريزون كتكون الوسط، كوم كتكون الوسط. اكزامبل، سيت الاف شونت كوم ان روسينيول باغ اكزومبل. هاد الدري هذا كيغني كالشحرورة، طائر كيعرف يغني. اوكي، هاد كوم هي اداه ديال لا كومباريزون الى درناها الوسط. ولا كاينه كوم اخرى ديال لو طون، ديال لا سيبوردوني دو طون، كوم ما مير est en train de faire le repas à la cuisine virgule je faisais mes exercices dans la chambre d'à côté par exemple. يعني في نفس الوقت هنا كتدل على لا سيبوردوني دو طون. داكشي علاش هاد كوم هادي باش تستعمل كأداة ديال لا سيبوردوني دو كوز ضروري خاصنا نبداو بها هي ولا سيبوردوني دو كوز ونتبعها بلا برينسيبال وبيناتهم الفاصل. داكشي علاش درت هاد المثلث autour de la virgule. Il est obligatoire هاد la virgule دار، وفي نفس الوقت هاد la virgule غادا تحول لنا في ليليمون الثاني، الأداة الثانية ها هي. سي باسكو اتونسيون راه بجوج بيهم كيخدموا بجوج بيهم، ماشي باسكو، سي باسكو حيت راه شفنا ديجا باسكو اي سي ان اوتي ريفيرسيبل، شفناها في الصفحه الاولى. الا رجعتوا بالفيديو غتلقاو باسكو استعملات في هذاك بين مجموعه ديال الادوات اللي كتربط. وفي هذيك باسكو يقدر انا نبداو بلا برينسيبال نتبعها بسيبوردوني، ولا سيبوردوني نتبعها بلا برينسيبال. ولكن بالنسبه لسي باسكو ضروري خاصنا عاوتاني نبداو بلا كوز، وتكون عندنا اون فلاشة، اون سول تيت، واحد السهم براس واحد كيدل على اننا خاصنا نبداو بلا سيبوردوني نتبعوا لا برينسيبال. وإلا قارنا هادي الاولى والثانيه بجوج بيهم بادين بلا سيبوردوني دو كوز ومتبعينها بلا برينسيبال، ياك؟ والفرق بيناتهم هي هاد لا فيغول هنا تحولت لنا الكو حنان، سي باسكو والاولى كوم وبين لا سيبوردوني دو كوز مع لا برينسيبال كاين جوست فيغول. صافي. وهاد اي سوغي كيعني واش انا في لا كوز سيغتان ولا لا كوز انسيغتان. كوز سيغتان ولا كوز انسيغتان كنختار
داكوغ نختار اش من كوز بغيت نقدم او اش مشكل لا كوز بغيت نقدم واش هي اون كوز سيغتان او بيان اون كوز انسيغتان وبالعربيه حيتاش مريم راه حيتاش مريم مريضه ومتاكد منه او ربما مريضه داكشي علاش ما جاتش voyez دونك ما جاتش هي لا برانسيبال. OK. Alors je passe au cas suivant. Je suis toujours dans A. باقيين في A. Le cas A. Cause certaine, cause incertaine. يعني السبب المؤكد والسبب الغير متأكد منه أو المحتمل. هنا عندي واحد لا سيبوردوني غولاتيف. ديجا شنو لا سيبوردوني غولاتيف؟ يعني كندخلوها بكي ولا كو ولا او ولا دون ياك. هما لي زوتي ديال لونشاسمون ديال لا سيبوردوني غولاتيف. هاد لا سيبوردوني غولاتيف يقدر يكون عندها المعنى ديال لا كوز، يقدر تكون هي المعنى ديالها لداخل لا كوز. نشوفوا لا سيبوردوني دو كوز فين هي هنا، أو نشوفوا لا برينسيبال هي الأولى ونشوفوا لا سيبوردوني دو كوز فين هي. La fille qui n'a pas fait ses exercices est virée de la classe. التلميذة التي، هاد لا سيبوردوني غولاتيف كتعني لنا الجملة موصولة. التلميذة التي لم تقم أو لم تنجز تمارينها تم رفضها من القسم أو صيفطها الأستاذ من القسم، يعني ما خلاهاش تدخل. Alors فين هي لا برينسيبال؟ ها هي لا في est virée de la classe. البنت طردت من القسم. ها هي هادي لا برينسيبال. وفين هي لا سيبوردوني؟ لا سيبوردوني هي هادي. لا سيبوردوني هي qui n'a pas fait ses exercices، التي لم تنجز تمارينها. بون هاد لا غولاتيف باش تكون عندها لا فالور ديال لا كوز، باش تكون عندها لا فالور ديال لا كوز شنو خاصني ندير باش راني نتاكد؟ غادي نرجع تو سامبلومون بحال الجمل اللي شفنا مثلا في لو كا 1 هكا. في الحاله الاولى نديرو باسكو، غادي نديرو باسكو هنا في بلاصه كو نحيدو لا كي ياك ونجيبو هادي نحطوها هنا. الا تحطات وكان المعنى ديالها صحيح اذا هاد لا غولاتيف هاد الجمله موصوله عندها نفس المعنى ديال الجمله الثانويه السببيه. et on obtient donc الا حطيناها ونشوفو لا في est virée de la classe. pourquoi il est viré de la classe؟ هو السؤال اللي كنطرحو في الاصل باش نلقاو الجمله السببيه، وغنلقاو باسكو لانها باسكال n'a pas voyez donc n'a pas fait ces exercices حيت ما دارش التمارين ديالها. إذا سواء نطقت بالعربية البنت التي لم تنجز تمارينها رفضت من القسم أو البنت رفضت من القسم لأنها لم تنجز تمارينها، إلى جينا المعنى راه بحال بحال داكشي علاش قلنا سي لا ميم فالور، إلى لا فالور عندها نفس المعنى ديال الجملة السببية. أوكي جملة موصولة ذات معنى سببي. وباش نعرفوا واش حنا فعلا عندنا الجملة هاد الجملة الموصولة المعنى ديالها سببي، غنحطو الجملة العادية هكا ونديرو الأداة ديال الرابط العادي ديال لي كوز ونشوفو واش عندنا نفس المعنى ولا ما عندناش نفس المعنى. Ça y est. Alors on aura la fille qui n'a pas fait ses exercices est virée de la classe. La fille est virée de la classe c'est la principale dans les deux cas. La principale هنا ولا principale تم اللي حولناها. Pourquoi il est viré de la classe et on obtient parce que vu que du moment que هادوك الأدوات كامل اللي شفناهم مثلا في واحد on peut les mettre ici il n'a pas fait ses exercices. فاهمين؟ دونك الأولى صحيحة، هاد الأولى صحيحة. Qui n'a pas fait des exercices qui est la relative, il a la valeur de la subordonnée proposition subordonnée circonstancielle de cause. ندوزو للبال هذا نشوفو واش أي جملة مركبة واللي فيها جملة موصولة هذيك الجملة الموصولة عندها المعنى ديال السبب. إلا كانت هنا صحيحة، إلا كانت هنا صحيحة غنشوف واش هنا صحيحة ولا ما صحيحش في الثاني. alors غنقلبو عاوتاني على لا برينسيبال نقلبو على لا سيبوردوني. لا برينسيبال سي لا في est absente aujourd'hui. البنت راها غايبة اليوم. وغنسولو علاش غايبة اليوم، شنو هي الجملة الموصولة اللي عندي قبل كاع ما نسولو علاش. غنشوفو بعدا واش الجملة الأصلية ديال بي صحيحة ولا ما صحيحاش في التركيب ديالها. La fille qui vient toujours à l'heure est absente aujourd'hui. البنت اللي كتجي دائما في الوقت، دائما هاد البنت كتجي في الوقت مالها est absente aujourd'hui. إلا حطوا راه المعنى ديال الجملة صحيح. La fille qui vient toujours à l'heure est absente aujourd'hui. البنت اللي غايبة اليوم دائما كتجي في الوقت. في قاعدتها دائما كتجي في الوقت، غير اليوم ما جاتش في الوقت. فوايي غايبة اليوم. إلا درناها في لا برينسيبال ها هي
لا في تابسونت اجوردي، وغنشوفو واش فعلا غندير نفس العملية ديال قبيلات، نحطو هادي هنا، نحطو الجملة الموصولة على شكل جملة عادية ديال لا سيبوردوني دو كوز، ونشوفو باسكو إلا حطيناه هنا واش غادي تعطيني نفس المعنى. La fille t'absente aujourd'hui parce qu'il vient toujours à l'heure. Parce qu'elle vient toujours à l'heure. دائما كتجي في الوقت. اوكي. وإلا قرينا هاد البنت غايبة اليوم، وعلاش غايبة؟ لأنها كتجي دائما في الوقت. ميمكنش. دونك هاد الجملة هادي ما صحيحاش. علاش نقول هدف؟ علاش حطيت هاد الجملة الثانية؟ غير باش نقول لك بلي راه ماشي دائما ملي كتكون عندنا واحد لا سيبوردوني غولاتيف راه يمكننا نحولوها la subordonnée circonstancielle de cause. La proposition subordonnée relative, parfois il peut avoir بعض المرات يكون عندها القيمة ديال la subordonnée circonstancielle de cause و parfois non. دونك هاد الجملة الثانية ما صحيحاش، رغم أن في الأصل راها صحيحة، في الأصل ملي كانت غير subordonnée relative راها صحيحة، ولكن ملي نحولوها، ملي نبغيو نشوفو واش فعلا عندها la valeur de cause، لقينا أن il n'a pas la valeur de cause. C'est une relative oui, mais il n'a pas la valeur de cause. داكشي علاش غادي نستنتجو هاد الاستنتاج هذا. Les deux phrases complexes A et B، هاد جوج جمل A et B مالهم sont juste grammaticalement صحاح نحويا et sémantiquement حتى معنويا، mais seule la subordonnée relative de A، ولكن فقط la subordonnée relative de A هي فقط اللي عندها la valeur de cause. هاد الثانية هادي il n'a pas la valeur de cause. صافي منساوش هاد الكا تا هو، غير بالنسبة للستيلما نورمالمون هذا مكيكونش في امتحان. اوكي هاد المثال هذا. نحبس لا فيديو هنا باش ندير منها جوج باش تقدر تشارج